هادشي. انا ما حادقاش، كونوا نتوما حادقات وشكرا. انا ما حادقاش، انا كندير غير ما قل ودل. السلام عليكم. خديت هذا ديال فرامبواز، هذا gel douche، هذا lavant pour les mains. هنا les sucres سنيده. هنا خديت شامبو هذا ديال les bébés sans sulfate sans parabène. معرفتش ناخد Sensodyne ولا هذا. نخرج. ناخد هذا. شوفوا، خديت هذا ديال فرامبواز، هذا gel douche، هذا lavant pour les mains. هنا les sucres سنيده. هنا خديت شامبو هذا ديال les bébés sans sulfate sans parabène. معرفتش ناخد Sensodyne ولا هذا. نخرج. ناخد هذا. اهلا بنات، ça va؟ لاباس عليكم؟ I hope you're all doing well. So are you feeling well؟ Tout va bien؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. كيفاش راكم مع ال vacation؟ كي داير ال moral؟ ان شاء الله تكونوا مزيانين. So ما نبقاش نتحرك هكا بزاف حيت بصح المونتاج كنتعذب فاش كنبقى نتحرك، وانا d'origine داك النوع فاش كنتحرك كندير body language. ما علينا. So نحاول نكون trop calme هكا stable ونوريكم grocery day. So products اللي خديت، داكشي اللي خصني وصافي. So خديت، انا نوريكم داكشي عشوائي، ماشي ما نمشيش ب les thèmes. صافي، خديت هذا زوين، gel douche هذا des fruits rouges، هذا ننصحكم به وثمنه ما فايتش 30 درهم. هذا زوين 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 زوين، والله فن، خذوه. تاني حاجة خديت هاد coffee، هادي كلاسيك، هادي. تالت حاجة خديت هذا، هاد ال vinaigre هذا، هذا liquide vaisselle خديت هذا. Yes، خديت هذا fruit، دايرة 10 درهم، فيها شحال؟ فيها 2 لتر، دايرة بحال le thème ديال نيكتاري، زوينه، خذوا هذا. لقيتو promotion، فيه Sainte-Croix وفيه هذا ماكس، هذا ما فايت 17 درهم، خذوه. خديت الزيت المائده، خديت هذا، خذوه. خديت فازلين هذا moisturizer. كما ديريه ال lips، ممكن ديريه لوجهك، تخدمي به des masques for hands، رجيلات، so multifonction. خذوه. sauce teriyaki، كنحمق عليه، زوين هذا، شي 18 درهم. خديت ليسترين، هذا بالضبط، خذوه. هذا يا سيدي بالنعناع، زوين. سنيناتي اللي تبارك الله ما شاء الله زوينين، مستفين، بيضين، لا سوسة لا calcaire، حتى شي حاجة ما فيهم مشكل، الحمد لله الحمد لله. هادشي ما كاينش. انا ديما كنت كندير هذا، كنت كندير Arthrodent Médical، كندير Sensodyne، دابا وليت كندير هذا، زوين و ال price ديالو convenable، خذوه خذوه. خديت هذا for natural mask for my skin، غادي نبارطاجي معكم الوصفات ان شاء الله، زوين. خديت كابل هذا Fast، زوين، ما فايتش 30 درهم صراحه، ما فيش 30 درهم، نتفكر ما فيش 30 درهم، زوين. كان خصني parce que ال câble ديالي كله مسكين يعاني، غادي نلوحو وغندير هذا. خديت Fini، هذا كيحمق خصوصا الرجيلات، غنقاد به كريم كيحمق في le rouge باش الرجيلات كيوليو حميمرين هكا كيشعلوا. هنخلي معكم الوصفة ان شاء الله في in my next video ان شاء الله for this days اللي جايين ان شاء الله بارطاجي معكم. خديت هذا Miro، خديت هاد la marque Miro ديال thon في اوميغا 3 و ديال الزيت for هكا salade وداكشي. خديت هذا لا استغني عليه، هذا شامبو، ويلي shampoo champignon، هذا المشروم، باش نقدر نصاوب ديك la crème اللي كتعجبني ديال الشامبينيون ان شاء الله فاش نديرها حتى هي غنبارطاجيها معكم. Bien sûr que خديت هذا تشيدر، هذا ديال la marque Viva، هذا البنات خذوه، reviews ديالو عليه زوين بزاف وال price كيحمق. خديت هذا savon liquide for hands كيحمق، خديتو fraise. تخيلوا معايا كيفاش غادي يكون ال parfum ديالو كيحمق، خذوا هذا ما فايتش 15 درهم، ما فايت. هذا خديت هذا ديال la machine à laver automatique، زوين بزاف، وكافيني انايا، كافيني هاد la quantité كافياني. حاجة اخرى هذا 6 دراهم يمكن 5 درهم، تبارك الله كيبقى ليا بزاف فيه 100، كيحمق زوين. خديت هادي، كناخذ la marque ديال Belmont، هادي هاد خديت فيها هادي وخديت فيها هادي، خديت فيها الغليظة والرقيقه، هادو يحمقوني في les salades ولا هكا ديريهم ب tomatoes مع الكفته ولا مع دجاج مقطع ولا شي حاجة ولا كبيده ولا شي حاجة، بصح كيجيو كيحمقوا. هادو كل واحد فيهم ب4 دراهم. خديت هادو les boudoirs، Carlotti product of Italy، هادو biscuits boudoir. وعندي la crème fraîche ديال vanille في الدار، فاش نبغي نخدم معكم هاد le thème هذا غنصاوب ان شاء الله غاتو بهاد les boudoirs هادو، بال fraise ولا بال framboise ولا blueberries على حساب شنو بغيت انا، شنو مشهيه، ولا l'avocado. و bien sûr غادي نبارطاجي معكم recipe كتحمق زوينة. وصافي هادي كدب 20 درهم exactement، ما عرفتش. كنت خديت اخر مرة Dercos for زعما pour واحد le besoin médical كثر ما هو علاجي، او بالاحرى remède كثر ما هو تجميلي، فهمتوا؟ فاش كملت ديك ال traitement الحمد لله، وال skin ماشي الشعر، ال skin ديال شعري ولات healthy 100%، صافي حبست ال traitement. دابا خديت شامبو ديال les bébés sans sulfate sans parabène، كيحمق for my هذا for my hair، خديتو démêleur bien sûr. ديال Yves Rocher اللي كنت بارطاجيت معكم في فيديو قبل من هذا، هو اللي كندير for my hair ك démêleur. Mais shampoo هذا البنات زوين وصافي، هذا زوين. سنيده، خديت جافيل هذا اللي كيكون citronné ولا بالخزامه، المهم aromatique. علاش؟ حيت كيكون خفيف على يدي، parce que انا عندي l'allergie ديال هذا الشيء هذا، so ما كناخذ داكشي قاصح، حتى الى انسبيريت غنتخنق. انا ما قداش على هادشي، انا ما حادقاش، انا ما حادقاش. كونوا نتوما حادقات وشكرا. انا ما حادقاش، انا كندير غير ما قل ودل. السلام عليكم. Bien sûr خديت for my breakfast. انا حتى ال goûter، انا ما كنديرش ال goûter باش تعرفوا. انا الا درت غدا خفيف وجاني الجوع، الا كاع كليت شي حاجة في ال goûter، كنشد pain de mie مع شوكولا، شي gâteau crème fraîche، فهمتوا؟ العشاء مع 9 ليل الا تعطلت، mais الى زعما انا عندي من الاخر ثلاثة الوجبات: فطور، غدا، عشاء. والعشاء عندي ماشي مع 12 الليل، ماشي مع الوحده، ماشي مع 10 الليل، 8 ونص، 9 انا تعشيت، كملت، ساليت. So ما علينا، pain de mie هذا زوين وثمنه زوين وصافي. So تقدروا ديروا به بزاف recipes، ديروه مالح كما تقدروا ديروه sucré، على حساب شنو نتوما مشهين في الفطور ديالكم. So ما عرفتش واش دابا طرا لي مشكل في المونتاج، ما عرفتش في la vidéo. المهم هذه خديتها pop-corn Sweety فيها الكراميل، راه كبيبره. وخديت Or Blanc اللي فيه 64% ديال الفرomاج، وخديت سنيده، وخديت tomatoes هذه تركيه، هذه زوينة زوينة زوينه. خديت شفاف جديد. المهم عرفت هادشي واش بان في التليف في المونتاج ولا لا. المهم خديت هذا، خديت الشفاف هاد l'orange، هذا زوين كيبرد ليا قلبي، malgré que انا صراحة ماشي حادقه ديك الحادقه، تقول حادقه لي كتجفف اليوم وتجفف غدا وتجفف بعد غدا. داك النوع كنشفف اليوم باش غدا نستمتع بان الدار نقيه، فهمتوا؟ كنغسل الماعن باش après نشوف راه لافابو راه خاوي من الماعن، فهمتوا؟ So انا I'm enjoy، فهمتوا؟ ما ماشي مهووسه بداك الحكان وداك الشيء. المهم ما علينا. So bien sûr I would to thank my new followers and my old followers. كنشكركم بزاف، thank you for your motivation، your time، everything. حاجة اخرى غادي نخصص هذه المرة شكري خاص خاص لاكرام من الجزائر، I love you. وشكرا لرانرونتي رانا من سوريا. بصح هاد الناس هادو بصح كيشكروني بزاف، بالاحرى ماشي كيشجعوني وجاتني عليا بزاف. فاطمة bien sûr Morocco، كنقول لك شكرا على ال support ديالك بزاف بزاف بزاف. و bien sûr كاملين راكم عزازين عليا، mais حاولت نقول هاد التحية هذه لهاد البنيتات هادو. شكرا بزاف ليكم، I love you، thank you، bye bye.